السلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم شوفوا جبت لكم واحد la vidéo اللي درت فيها تغيير تاع الكوزينة، وفي نفس الوقت ثاني وريت لكم مشتريات تاعي تاع رمضان من الماعن، parce que déjà ما كنتش partagيت معكم مشترياتي تاع هذا العام تاع الماعن. donc جبت لكم هاد la vidéo بعد ما جاوني انتقادات بزاف على الكوزينة تاعي بعد ما حطيتها اول مرة في la chaîne تاعي كيما رحت ليها جديدة، بلي كنت معلقه صوالح بزاف وكنت معمرتها بزاف. اليوم جيت باش نبدلها معكم تغييرات بسيطة ماشي كبيرة بزاف. البنات حبيت نقول لكم انه انا نهار الاول كنت معلقه هذوك الصوالح parce que ما كانش عندي وين نخبي حوايجي. راكم كيما شفتوا الكوزينة كانت صغيرة، ال potager تاعها صغير، وكانوا عندي غير هذوك القجوره ما يرفدوليش كلش، وانا كانوا عندي ماعن الله يبارك، سما ما كانش وين نخبي. c'est pour ça كنت معلقه اغلب الحوايج اللي نستعملهم ما كانش وين نديرهم. وعادي انا انسانه نتقبل النقد. على هذه دوكا جيت باش نبدل معاكم الكوزينة تاعي، نديروا لها look جديد يعني خفيف ماشي حاجة كبيرة بزاف. مع ذلك شوفوا البنات شريت هاد الخزانة تاع البلاستيك الكبيرة كامل باش ترفد لي الماعن تاعي هكاك، وغير قولوا جاتني معمره ما رفدتليش كلش كلش، كنت حابة نلوح فيها كلش mais كنت غير نحط. المهم مهم يعني ça va خير من ما كانت من قبل. وهنا بديت ن partager معكم مشتريات تاع الماعن، وفي الاخير راح نوريكم الشكل النهائي تاع الكوزينة. الحاجة الاولى اللي شريتها البنات، شريت هذيك ال soupière تاع شوربة ولا تاع deuxième plat، تحطوا فيها كيما راكم حابين نتوما. بالنسبة les services البنات، service à table انا ما شريتش بزاف، شريت غير ثلاثة. شريت زوج تاع les services تاع ربع اشخاص، وشريت service واحد تاع شخصين، يعني ليا انا وزوج فقط. ال service الاول كيما شفتوه جاي هكاك شكل ورده، وفي الحواشي داير كامل بال doré. انا هذاك ال service اللي عجبني بزاف في اللي شريتهم كامل. وشريت هذا ثاني جاي في ال simple خلاص. هنايا شريت تاع ربع اشخاص كيما قلت لكم، parce que انايا الطابله تاعي هي قيس ربع اشخاص فقط، ما تهزش اكثر من ربع اشخاص. donc voilà كيما راكم تشوفوا هنا. وهنايا هادو les services تاعي à table درتهم في étage وحدهم هكذا، باش كي نبغى نجبد ما نضلش نحوس عليهم، والله حطيتهم هكذا كامل مع بعضهم باش كي نجبدهم تجيني الحالة سهلة. وشريت هذا ال service هو اللي شريت منه غير زوج كيما راكم تشوفوا، sous-plat وطبسي تاع الشوربة. البنات بالنسبة انا les services ما نحبش نشري هادوك ثلاثة ربع طباصه اللي يجوا فوق بعضهم، نحسهم شغل exagéré. انا نحب زوج فوق بعضهم، واحد تاع الشوربة وواحد تاع deuxième plat، c'est suffisant، ماشي حتى نروحو نديرو حنايا خمسة ولا ستة تحت بعضهم. voilà كيما راكم تشوفوا شريت هذوك طباصه وحدهم، سواء تاع طاجين حلو ولا ديروا فيهم نتوما واش راكم حابين. وهنا شريت ثاني هذو مغرفه وهذيك تاع العسيله، شريتهم هذوك مع بعضهم ب10,000. وهنايا les sets de table شريت هذو جايين في ال doré، صورت لكم غير à peu près برك كيما راكم تشوفوا. هنايا جايين على شكل ورقات بزاف شابين البنات. شريت ثاني كربعة قيس la table تاعي برك، مانيش حابة نكثر بزاف لما نشري غير قيس واش نسحق انايا واش عندي انا. وشريت هذو الكيسان اللي جايين هكذا اطوال شابين البنات يهبلوا، voilà تاع jus ولا تاع غازوز ولا حتى تاع شربات. المهم شوفوا شكل تاعهم البنات بزاف شباب وبزاف classe كيما راكم تشوفوا. شريتهم على جال ضياف parce que نحب ننوع شوية. كنت العام اللي فات شريت هذوك الكيسان اللي جايين عراض، هاد العام شريت هذو اللي جايين طوال، وشريت هذو اللي جايين كشغل طواجن كيما راكم تشوفوا يهبلوا البنات. شريت منهم زوج هذوما، خليتهم spécialement les gratins، نطيب فيهم les gratins كي تكونوا تاع شخص واحد. وشريت ثاني هذا الطاجين اللي جاي في ال blanc كيما راكم تشوفوا هنا، ت présenter فيه حميص ولا même تقدروا ت présenter فيه حتى مكسرات، وكل وحده والابداع تاعها وكل وحده والذوق تاعها. voilà وهنا البنات شريت هذوما، شريت منهم ثانيك، شريت منهم زوج، هما يتباعوا ثلاثة مع بعضهم، انا شريت زوج كرتونات يعني جاوني كلش ستة. الحاجة اللي عجبتني فيهم هنا البنات كي عادوا يتغطاو، يعني كي تفضل لكم ال dessert فيهم تغطيوهم كيما هكذا، تغلقوهم تحطوهم في فريجيدير تبقى لكم الحالة هايلة ما ضربش فيهم الريحة. شريت ستة البنات هنايا، هذو كانوا يديروا 30,000، même يدخلوا لل four. انا حبيتهم التشيز كيك تاع شخص واحد ولا التحليات ولا اي عفسه. وهنا ثاني شريت هذو البنات تاع الفواكه، تاع ال fraises، تاع الفواكه، تاع ال banane، تاع اي حاجة. لقيتهم ثاني bon prix، شريتهم يهبلوا. هادو لقيتهم زوج ب 10 000 برك، ماشي حاجه. شوفوا شوفوا كي تحبوا تخبوا فيهم les fruits تاعكم يجوا هايلين وبزاف شغل ملاح بزاف للاستعمال تاعهم. وهنايا شريت هاد البلاره صغيرة تاع الملح تاع الاستعمال اليومي، parce que الملح انا كنت دايرته في la boîte تاعو، هذه شريتها على جال الاستعمال اليومي، خليها في الطابله. وهنا البنات بالنسبة للمغارف، شريت هذوما صغار تاع القهوة جايين في ال doré، وشريت هذوما الكبار تاع الماكلة ثاني في ال doré. شريت مغارف كبار وفراشط كبار، شريت معاهم المغارف الصغار، هادو كامل شريتهم مع بعضهم. وشريت ثاني هذوما طباسه صغار اللي جايين في ال doré. انا بزاف هاد المرة ركزت على ال doré parce que عجبوني بزاف. وشريت ثاني هذه الصفايه نستعملها في التصفية ثاني. وشريت هذه المقلاة التركية البنات اللي راهي دايرة حال، انا شفتهم بزاف يهضروا عليهم، سخفت عليها، شريتها 100,000، قطرة تاعها وقيله 18 سنتيمتر. وشريت هذه اللي يحطوا عليها الماكلة كي تكون سخونه، وشريت هذه اللي يحكموا بيهم طراشن البنات، جايين كيما هكذا كيما راكم تشوفوا. دوك ان شاء الله كي نديركم كاش نهار نديرلكم طاولة رمضانيه وراح نوريلكم الاستعمال تاع كامل هادو. شوفوا البنات جايين بزاف classe، جايين في ال doré، كي ديروا فيهم serviette تاعكم تجي تهبل. Voilà. وهنايا شريت هذو المغارف تاع ال dessert، شوفوا البنات ثاني جايين في ال doré. قلت لكم هذا المرة عشقت في ال doré، شريت كلش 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 في ال doré البنات parce que بزاف classe. وشريت هذه ثاني اللي نحكموا بها، اللي نطيبوا بها، وشريت هذو les pinceaux اللي ننظفوا بهم. Et voilà البنات، شوفوا لي كيفاه نظمت الخزانة تاعي. هنا نظمتها مبدئيا برك، كنت شوية مزروبه، ما نظمتش مليح مليح، خصوني سلل هذوك المنظمات. ان شاء الله مع الوقت كي نقعد نزيد نشريهم وننظمها، نعاود ننظمها معاكم ون partager معاكم كلش. Et voilà البنات، هذا هو الشكل النهائي تاع الكوزينة تاعي. نحيت لها شوية تعليق، هذيك مازال باك ما نحيتهاش. مهم وريت لكم مبدئيا برك، نحيت الماعن اللي كانوا معلقين، خليت غير شوية. Voilà، هنا كانت كوزينتي نقية كل شيء. Et voilà، هذه هي الخزانة اللي شريتها كامله. شوفوا البنات كيفاش جات شابه. اعطيوني رايكم، واللي ماشي مشتركة تشترك في القناة تاعي، وخلوا لي j'aime و commentaire زوين. نشوفكم في الفيديو جديد ان شاء الله، مع السلامه.